اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، اموركم مزيانه، صحيحتكم وليداتكم معز عليكم، ياك كلشي بخير وعلى خير. مبروك النجاح للامهات، مبروك عليكم، مبروك مبروك مبروك. الله يحفظ لكم وليداتكم وان شاء الله تشوفوهم في المراتب العليا يا ربي. اليوم جيت نتقاسم معكم هاد الخبيزات هادو المطلعات اللي كنحتاجوهم نهار العيد هذا. واخا غبرت عليكم البنات سمحوا لي، راكم عارفين الظروف اللي قلت لكم. دابا راني جيت للبلاد، ما كاين لا صداع لا والو. ان شاء الله غنتقاسم معكم كاع جميع داك المراحل ديال العيد وداكشي كله غنتشاركوا معكم. المهم حاجتنا هنايا في هاد الخبيزات هادو درت الدقيق داك ديال ال force ولكن الحرش، وواحد شوية ديال الفينو وشوية ديال القمح. الا ما بغيتوش ديروا نتوما داك القمح ما ديروش بلاش، انا راه ضروري ما كندير داك القمح. المهم شوية معلقه نتاع السكر ومعلقة نتاع الخميره، ما تكثروش دابا راه الحرارة، ومعلقة نتاع الملحة ومعلقة ديال الزيت صافي. وتتعجني عادي وتقرصيه مزيان، تدلكيه مزيان مزيان. وهنا درت ليه واحد، ضفت ليه واحد معلقه نتاع الكمونه. عرفتي البنات الكمونه كتجي في هاد الخبيزات هادو ديال هادشي ديال الشوا رائعة، جربوها راه كتجي زوينة. بغيتو ديروا الزرارع الاخرين ديروهم، راه كاين كيدار الجلجلان النافع الكروية كل واشنو باش كاين السم. انا هنا درت فيه غير الكمونه فقط، ودرت واحد معلقه كبيرة نتاع الزبدة صافي ودخلتها فيها. نتوما كتشوفوا العجينة راه منبله وزوينه، كتحسي بها هي خفيفة ولكن راه ماشي كتلصق في اليد بزاف، هي كتحسي بها راه كتبي تلصق. شوفها كي كتبان لكم منبله صافي. ودهنتها هنايا بواحد شوية ديال الزيت البلدية وغنغطيها ونخليها مع المخيمرات. البنات راه كيبغيو ضروري انكم في هذه المرحلة هذه فاش يلاه كيتعجنوا كيبغيكم تخليهم يطلعوا شوية، ولكن فاش كتقرصوهم كتكركبوهم وتخليهم مقرصين ما تعطلوش عليهم صافي. غير تتقرصي كترد المقله كتسخن باش تبداي كترمي فيها. انا هنا البنات واحد شوية كان جاني واحد commande كنت موصيه عليه، وصلني واحد commande يو تدهيت عليه، تدهيت لكم هكا على المطلوع، ولكن نتوما عينكم ميزانكم مع العجينة كي تقرصوها صافي ردي المقله وبدات كتخبزي. انا حين جاني داك ال commande ومع الفرحة دابا نتقاسموا معاكم ما شعرتش لقيت راسي مشيت طرت مع ال commande وخليت العجينة. المهم ماشي شي خمر كاع بزاف، ولكن المهم كيجي زويون. ايوا كاين شي عيد، كاين شي ضحية، كاين شي واخا الله يحفظ هذا العام الغلا، ولكن البنات راه خاصكم تعرفوا راه والله العظيم راه ماشي الغلا غير على المواطن اللي كيشري، راه والله العظيم راه حتى الفلاح راه كياكل الدق، بحكم ان حتى حنا راه حنا عندنا البهايم وداكشي. ولكن انا كنقول لكم على التجربة ديالتنا، سواء كي كنا بينا نشريو سواء كي كنا بينا نبيعو، راه نفس المشكل. راه حتى هذاك الفلاح مسكين راه ملي كيجي كيوجدوا ليه ديك البهيمات راه عرفتي شحال كيكونوا كياكلوا ليه، وهذا العلف غالي، المعيشة ديالتهم غالية، واصلا هما الخرفان كياكلوا، وهادو تيكونوا العلف ديالهم بوحدهم، ماشي بحال الا كنتي ما باغياهمش للعيد كتكوني كتعطيهم فصه، كتعاوني بالفصه، تتعاوني بالتبان، تعاوني بداك البرسيم، تعاوني بشحال من حاجة. اما هادو كيكونوا كتعطيهم داك العلف، والعلف راه ما نقولش لكم راه الشياط في العلف، وخنشه ورا خنشه ما غاتديش ليهم حتى نهار، خصوصا اللي دايرين الكثرة راه خمسة الخناشي في النهار، راه تا والله يحسن العوان. عاد خلي السيد اللي تيكون مقابل، ها اللي كيوكلهم ويشربهم، ها اللي كيشطب ليهم، ها اللي كيسرحهم، على تقريبا هذاك السارح اللي بيجي بيسرحهم شحال تقريبا غادي تكون داير ليه مولا مثلا في الشهر، على الاقل ديال القليلة واخا ما جايباش بالضبط، على الاقل غيكون كيطلب ليه واحد 1500 درهم للشهر. شكون هذا اللي غادي يخدم لك يسرح لك النهار كامل مثلا وغادي يديرها لك بهذيك 1000 درهم ولا 500 درهم؟ راه ما يمكنش واحد الانسان يضل كيسرح وخدام ويحسب لك واحد 500 درهم، لا. ايوا يقولوا لي بالله عليكم هاد السيد هذا مسكين اللي فلاح وبيبيع هاد البهيمات بشحال غادي يتقام عليه؟ لا باع راه يبيع باللي باع والله ما عنده شي ربح، راه غير تماره وصافي. هي كاين اللي مدقوقه فيه هذيك الشوكة وهذاك خصو ضروري ما يديرها، مين في بليه انه عزيز عليه البهايم، كتكون ربما غير محبة. فهمتوني البنات شنو نقول لكم؟ تقدر تكون هي ولف وعاده دا على انه كيدير البهايم، راه ما بقاتش لا الفلاحة ما بقاش فيها الثمن كي كانت، البهايم حتى هما راه ما بقاوش، راه السوق راه شفتو كلشي غلا. الا جبتي غير ديك الدجاجة الاخرى وكتبي توكلها راه ما كتلقايش باش توكليها. ايوا الله يصوب للجميع، وكي قلت لكم الله يعاون اي واحد. رانا يجب نشرح لكم هذه النقطة هذه، لان راه ماشي راه حتى الفلاح مسكين راه مدقدق وواكل الدق وواكل الشحط حتى هو على باق، راه ما كرهش هذاك الخروف يوصل لهذاك الثمن. لو كان حتى هو كان تيشد العلف ولا داك الدعم، حتى الدعم راه ما تيتعطاش، والدعم كاع الا كان راه كيتعطى بالوجهيات وغير شي حد قليل هكا وصافي، ماشي كلشي كيشد الدعم. بالنسبة تنهضر لك انا على راسنا، حنا راه ما كنشدو لا دعم لا والو، كلشي كنديروه من جيبنا، فهمتي؟ يعني مول الدار كيدير داكشي من جيبو وصافي. ايوا هذا ما كان، هذه النقطة بندويو فيها وصافي. والله يسهل على كل واحد اللي مازال ما شراش، كلشي غادي يشري، كلشي غادي ياخذ اللي مقسم ليه الله. ماشي بالضرورة انه ياخذ شي حولي كبير ولا. انا الا قلت لكم والله العظيم مازال ياك الحواله كاينين وداكشي، والله ما مشيت اختاريت ولا والو. قال لي، قلت ليه خذ لي غير خريفه صغيرة، قال لك لا ناخذ شي حاجة كبيرة. لحد الساعة وراه ليا غير في التصاور وصافي. المهم هادو هما الخبيزات ديالنا كي قلت لكم، هانتوما كتيجيو راه مشفنجين من الداخل البنات. انا خليتهم دازت لهم كي قلت لكم الخميره شوية، نتوما ما تخليوش الخميره دوز ليهم، ولكن راه كيجيو مشفنجين ورطبين، كيجيو دوك المطيلعات رطيطبين. هانتوما شوفوا كي مخرج بحال الشهده، والله الا كيجي بنين بهذيك الكمونه، كتعطي واحد النكهة زوينة مع المشاوي، كيجيو فنين. جربوها البنات، وغادي نشارك معكم ديال القمح بوحدو بالنخاله، حتى هو راه كيجي زوين وتيجي مفوخ من الداخل. ايوا هنايا بغيتكم نتقاسم معكم هاد الشيء اللي خديت، وبغيتكم تعطيوني الراي ديالكم، ووقفوا الفيديو وقولوا لي في ال commentaire اشنا هي هذه. قبل ما تكملي الفيديو قولوا لي اشنا ممكن تكون هذه، الا ما حطيت لكم الصورة ديالها في ال miniature. واخيرا خديت داكشي اللي بغا قلبي، واخا مده هادي وانا كنتسنى اليوم غدا اليوم غدا. كنت البنات مع ولا انا كنت عواله غير ناخذ، ولكن في بالي شي حاجة، دعواتكم معايا الله يسر ليا اللي في بالي. كنت باغية ما ناخذش هذا حتى نتحول، انا غنقول لكم كاع ما نخبيش عليكم، حتى نتحول لواحد الدار الا كتب الله. المهم مازال ما قديتش فيها الامور وداكشي، تنقول الا جاب الله ورحلت. باغية ندير كلشي جديد، باغية نحول ندير لي فيها كلشي جديد، وكان نفسي في هاد الراس ديال البوطه هذا. ولكن لا عندك ملي كنشوف مازال تعكسات، واخا بلاتي والاجراءات وشي حاجة وشي تخربيق، قلت عرفتي شنو غادي ندير، غادي نحبس، غناخذ هذا اللي في بالي غادي ناخذه وغادي نقضي به هذا الشيء اللي هاد المدة هذه اللي بغيت انايا، اللي حتى نهار اللي كتب الله يسر لي الله في داكشي اللي في بالي وبقى مزيان، راه داكشي اللي بغينا راه غادي نهزوه نتي معايا، ما يسرش الله راه هو باقي معايا خدام معايا وصافي. وكيف ما قلت لكم كيف ما كان هذا الراس ديال البوطه غادي نتقاسموا معاكم. انا هنا البنات بتقولوا لي لا ديال الدجاج وهذا، هو عندي انا هنا في البلاد ديال الدجاج، غنقول لكم راه سنين هادي والله الا الله يعمر ليه الدار، كيكون سخون وكنخوي عليه الماء الطيب والله ما كيطرطق ليه الزاج ديالو، صدق بالعكس زوين. وباش عجبني هذا فيه هاد اللعيبة هادي الصفراء سميتها الكوبور، الا مثلا تفق لك اتاي ولا كانت دايزه لك نفس البوطه ولا شي حاجة، هو راسو كيقطع لك الغاز، فهمتوني كيفاش؟ ما تيخليش ديك النفس بقى كدور في الدار. هذا هو ال système ديال هذاك الكوبور، هذا كيشد داك الغاز وتيحبسو. وهذيك اللعيبة البيضاء ديك راهي نتاع البريكه، حيت هذا كديري ليه ال prise وتيخدم، تتخدمي ليه ديك البريكه ديالو بالضوء. وباش عجبني هاد الشبيكات هادو ديال la fonte، فهمتوا؟ ديال الفولاذ، ديك la fonte نيت تلبسات عليا. ايوا ما كيتكرج ما حتى شي حاجة. غناخذ ليه داك ال produit ديالو ديال الدجاج وغادي نتقاسم معكم كي قلت لكم العافية ديالو، غنتقاسم معكم في الطياب. كان زوين راه ننصحكم به، راه زوين. كان خايب راه غنقول لكم راه خايب ما تاخذوش، ولا هاد الماركة هادي انا فايت زعما جابده عليها وقاريه عليها وداكشي زوينة. وهانتوما في السمك ديالو راهي عرفتي دوك اللي كيكونوا castrés كيلصق فسميتو في ديك الرخامه. انا دابا ما غاديش ما غنحفر لا في الرخامه لا حتى شي حاجة، تنشوف شنو درت. الا يسر الله راه ما غاديش نصلح الكوزينة، ما غندير لا والو، والا ما كتبش الله صافي راه غادي نصلح الكوزينة ونحفر ليه في بلاصتو ونقدها ليه. هادشي اللي غادي ندير هنايا. راه ديال تركبي تما ال tuyau، وهاد ال prise هذا راه ديال البريكه وصافي. البريكه كتخدمي بيتي البريكه، تخدمي البريكه بالبريكه عادية، بغيتي ديري ديال الضو راه تتركبي ال prise. وهنا عنده هادي باش عجبتني ديال الالومنيوم وكبير. انا البنات راه كنرتاح غير ديال 5 الريوس، راه ما تنحملش انا هذوك تكون فيهم 4 تيجيو ضيقين. الا درتي قدره مع شي حاجة اخرى كتضيقي ما كتلقيش كيفاش ديري. اللهم 5 الريوس كتكوني متيسعه. ايوا هو هادشي اللي كاين. وكي قلت لكم باش ما كاين غنقول لكم وقولوا لي مبروك في الكومونتيرات، حيت واخيرا شريته. قولوا لي كيف جاكم، والى الفيديو القادم غنشارك معكم كيفاش داير.